شكرا للحضور ديال الصحافه. كان لنا اجتماع جد مهم هذا الصباح مع السيد رئيس المعين السي العثماني، مناسبة ان هنينا السي العثماني على الثقة المولويه، يعني وقلنا ليه الفرحة ديالنا باش يكون يعني في هذا المنصب اللي حنا كذلك كنقطه ثانية اكدنا ان الحزب ديال التجمع وكذلك الحزب ديال الاتحاد الدستوري، وكتعرفوا بانه كيجمعنا فريق واحد وعندنا برنامج مشترك، انه نقولوا السي العثماني بان كنأيدوه وبانه بغينا ندخلوا في الحكومة ديالو، وبانه حنا مستعدين نشتغلوا معاه كرئيس الحكومة ونتعاونوا معاه للنجاح ديال المشاريع ديال الوطن ان شاء الله. كانت مناسبة ان السي العثماني تكلم على كيفاش الحزب كيشوف يعني هذه الحكومة في المستقبل، وخدينا العبرة من الكلمة انه يعني حكومة كما جات في البيان ديالكم قوية منسجمه. وحنا كنثقوا في السي العثماني باش نخليو ليه الوقت اللي خصو باش يعمل الاغلبية ويجيب العرض ديالنا، وحنا غنخليو ليه الثقة ديالنا الكاملة باش يتوصل داكشي اللي بغات البلاد ان شاء الله واللي بغاة هو كذلك.